Salam alaikum, j'espère que vous comprenez, ça fait super longtemps que je fait une vidéo. Généralement, quand je fais une vidéo, je parle de sport. Enfin, les 5 dernières vidéos que j'ai faites dans la chaîne Tech, je parle de sport. Mais cette fois, je parle d'un sujet spécial. Enfin, spécial juste pour cette vidéo, parce que je pense que on a parlé plusieurs... Enfin, j'ai fait plusieurs vidéos, بزاف les vidéos que j'ai faites. Parce que c'est un domaine qui m'intéresse, c'est un domaine les en effet depuis 2 ans, عجبني بزاف. Ou c'est un domaine ينفع, d'accord, c'est un domaine je pense ينفعكم كيما نفعني. Ou voilà, donc c'est pourquoi pas نحكي لكم عليه, pourquoi pas me développer ou voilà, si ينفعكم le plus possible. Donc وشنو هذا الدومين هذا هو لو تريدينغ ولا بالعربيه التداول. داكور دونك في هاد الفيديو هذه مانيش رايح نكثر بزاف, داكور مانيش رايح نهضر بزاف على هذا لو سوجي باسكو سي ان سوجي طويل بزاف. وباش نفعكم لو ماكسيموم لازم نقسم لي فيديو تاعي, داكور. دونك فوالا هاد الخطاري نحكي لكم جوست اون انتروداكسيون على التريدينغ وشنو هو ابوبري وشنو هو لو تريدينغ, ما ندخلش في لي ديتاي انكور. اوكي دونك في لافان تاع لا فيديو نقول لكم ليكسبيريونس اللي تاعي فيه وشحال من راني ندير. دونك وشنو هو التريدينغ؟ ما نضيعكمش وقتكم انكور بلوس. التريدينغ هو جوست وسيله باش تربح دراهم في الاسواق التجاريه العالميه, داكوغ. هي وسيله تربح فيها دراهم في الاسواق التجاريه العالميه. وشكون هما الاسواق التجاريه العالميه؟ جو بونس لو بلو كونو المشهور كاع هو سوق الاسهم. سوق الاسهم هيك على بالكم كاين عندكم كيما الشركات تاع فيسبوك, كيما ابل, كيما اوبر, كيما نتفليكس. كاع هادو عندهم قيمه في السوق رقماني. يعني هذا السوق هذا ما كاش, ما اكزيستيش فيزيكمون, ما اكزيستيش. هذا جوست سوق لا فهم رقماني. فيه يعني لا فالور, يعني القيمه تاع الشركه هذيك في هذاك السوق, داكوغ. عندك اون شركه, كل ما تكون امبورطون الشركه كل ما فوالا كل ما عندك بلوس دو شانس باش تدخل في السوق هذاك. دير اون اي بي او, اون انتروداكسيون بورس. فوالا معنى عندك قيمه تبدا من زيرو دولار حتى لا نهايه, داكوغ. كيما ابل دروك راهي 112 جو كوا 116 دولار, امازون راهي 3000 كالك. فوالا كاين نتفليكس عندها كيف هذوك. فوالا القيمه تاعهم, القيمه هذه تطلع وتهبط. هذا من الاسواق المشهوره, داكوغ. كاين اسواق واحده اخرى كيما الفوركس, كاين تاع الكريبتو. الفوركس هما العمله الصعبه الاوليه. الفوركس هما نحكيو عليه, جو بونس نظن نحكيو غير على الفوركس باسكو انا نخدم الفوركس, داكوغ. انا تريدينغ نديرو في الفوركس, التداول تاعي نديرو في الفوركس. دونك فوالا هذه هي الاسواق التجاريه العالميه. بيان سور مع الوقت نولي ندخل لكم بلوس دون ديتاي شكون هما الاسواق التجاريه, شكون انترفيني فيهم, شحال ساعه يفتحوا, شحال ساعه يغلقوا, كيفاش ديروا انتروداكسيون بورس, كيفاش الشركات هذوك اسكو يربحوا الدراهم من هذوك الاسهم هذوك, اسكو نو. هاد الصوالح هذوك ما نحكيو عليهم. دونك باش ما نخلطها لكمش كاع, باسكو ميم اذا ما تعرفش كاع تريدينغ جو بونس با لا فيديو هذه راح تكون لك كومبليكي, داكوغ. دونك باش نلخصوا, هي وسيله ربح دراهم في الاسواق التجاريه العالميه, داكوغ. دونك اسكو تقدروا ديروا تريدينغ في الجزائر؟ نعم تقدروا ديروا تريدينغ في الجزائر, نعرف بزاف راهم يديروا تريدينغ في الجزائر. دونك تقدروا تربحوا دراهم, تقدروا كيف تخسروا, داكوغ. دونك تقدروا ديروا تريدينغ في الجزائر, سي با ان بروبليم. واش تسحقوا باش ديروا تريدينغ؟ تسحقوا جوست بي سي, تسحقوا بي سي, PC portable, ماشي portable. T'as pas besoin PC comme puissant ولا PC تاع gamer, hein, تسحق juste PC. تسحق téléphone. C'est pas obligé يكون عندك تليفون, يعني c'est juste un accessoire. يعني يخليك تخرج من لي بوزيسيون تاعك, تشوف راهم لي بوزيسيون تاعك راهم لاحقين, تعس فوالا لي بوزيسيون تاعك, تعس التريدينغ تاعك. Mais sinon c'est pas le plus important. Le plus important c'est le PC. Connexion internet surtout. Connexion internet لازم تكون لك خفيفه, de préférence تكون خفيفه, باسكو باش تدخل وتخرج في هذوك الاسواق لازم لك تكون عندك يعني التفاعل يكون غابي, داكوغ. باسكو السوق يعني في الثانيه راهو قادر يطلع, قادر يهبط, قادر تخسر, قادر تربح. دونك لو بريفيرونس تكون عندك كونيكسيون انترنت تكون مليح. اذا تبلوكات لك باسكو الكونيكسيون تاعك ثقيله, ça serait dommage ياك. دونك فوالا, دونك كونيكسيون انترنت. ولازم لك تفتح كونت عند ان بروكر. بروكر ما نحكي لكم شنو هو. تفتح ان كونت عند ان بروكر وتكون عندك اون ابليكاسيون باش دير بها التريدينغ تاعك. فوالا هذا واش تحط. دونك نعاود من الاول كاع, كونيكسيون انترنت. فوالا نبداو من الاول. كونيكسيون انترنت تكون مليحه دو بريفيرونس. بي سي سي با يكون مليح مليح, ما يكون بيان. فوالا تسحق ان كونت عند بروكر, تفتح ان كونت عنده.
ابخي دير ان لien تفتح هذاك لو كونت اللي فتحته عند البروكر تفتحه في لابليكاسيون تربطو بين الكونت هذاك تربط لابليكاسيون تاعك بلو بروكر بالكونتاكت تاع البروكر وتقدر دير تريدينغ فوالا دونك هذا هو التريدينغ هذا واش تسحق دونك فوالا بيان سور تريدينغ خدمه سيريو يعني ماهيش خدمه تاع تمسخير ولا ماهيش حاجه يعني تمسخروا بها ولا حاجه سيريو ناس يديروا على دي فورماسيون ناس يتعلموا عليها ناس يديروا عليها دي ديبلوم كاين دي برو كاين دي زاماتور كاين يربحوا دراهم كاين يخسروا دونك فوالا دونك حاجه تري تري سيريوز دونك لازم لك اون بون فورماسيون لازم لك دو ليكسبيريونس لازم لك بوكو دو باسيونس لازم ما تكونش مقلق يعني لازمش فريمون تكون مقلق ما تحوش على الدراهم باسكو البروبليم تاع التريدينغ هذا سي بسيكولوجيك يعني عفسه تاع النفس تريدينغ يعني توشي لك واحد لي بارتي في النفس تاعك واعرين هي الخوف وهي الطمع سورتو الطمع يعني كنقول لك كاين 5.2 تريليون تاع دولار يفوتوا كل يوم في المارشي تاع الفوركس باغ اكزومبل هو مع الاولى يعني في الفوليوم نقول لك واو شغل انت تدخل بكابيتال تاعك تاع 500 200 دولار ما كانوا يعني كيما يقول لك واحد السيد قال لي خطره قال لي الفوركس قال لي كي تكون كي تدخل قدام ليكرون تاعك باش قدام لي غرافيك هذوك كيما هادو يعني شوف انت كيفاش راح تقرا لو غرافيك هذاك دراهمهم هنا تبيع ولا تشري باسكو في الفوركس تبيع ولا تشري دونك انت دراهم راهم واجدين انت دروك سا ديبون تاع كيفاش راك راح تقطف الدراهم هذوك تدي الدراهم هذوك داكوغ سي سامبل كي نقول لك هكا بصح سي فري قادر يعني دي دراهم كبار بصح قادر تسي تقطف دراهم يعني لو مارشي هو اللي ينحي لك دراهم فهمتوا دونك فوالا لازم بوكو دو فورماسيون سي با سامبل بصح مع الوقت سي تري تري انتريسون تري تري انتريسون نعطيكم ان اكزومبل صغير برك وكندير 25 دولار في النهار بالك في الشهر نقولوا دير 400 دولار هكاك ابوبري 400 دولار في الجزائر سي بوكو دارجون سي بوكو دارجون 400 دولار في الجزائر سي دوماج مي سي فري يعني سي بوكو دارجون قادر سا بو تري تري انتريسون تريدينغ مي واحد يروح بالعقل سي بور سا راني مانيش حاب ندخل بزاف في لي ديتاي راني حاب نروح لها بالعقل لي ديتاي يجيو مع الوقت كيما السمانه الجايه ندير لكم فيديو على كيفاش تفتح كونت تاع عند ان بروكر واش تسحق باش تبدا لو تريدينغ داكور ندخلو بلوس اون ديتاي في البدايه تاع التريدينغ داكور فوالا دونك نسي كيف نقول لكم كيفاش ديروا دي زاناليز كيفاش ديروا بزاف صوالح داكور نعاونكم ايتاب باغ ايتاب فوالا جو بونس درنا لو تور نحكي لكم شويه على الاكسبيريونس تاعي عندي 2 ans اللي راني مع التريدينغ بديت 6 شهور الاولى بديت نتعلم تريدينغ فتحت 3 موا ظليت نقرا في الكتب لي فيديو في اليوتيوب بديت كاع واش نقدر ندي نسقسي في الناس باسكو عجبني لو دومين هذا بزاف بون لي 3 بروميي موا كنت نحوس جوست ريشيرش نبحث بزاف نحوس لي 3 بروشان موا كنت فتحت ان كونت ديمو باسكو تقدر تفتح ان كونت ماشي عند ان بروكر مي في لابليكاسيون تاعك tu peux trader دير التداول بصح ماشي بدراهمك ماشي بدراهم حقيقيين انا معاك يعني بدراهم حقيقيين ودراهم ماشي حقيقيين ديفيرونس كبيره تقدر دير ضل تربح دراهم في الديمو بصح كي تولي في الفغي ضل تخسر باش تعرفوا يعني النفس في التريدينغ هو الصح دونك فوالا دونك في 3 موا درت فتحت ان كونت ديمو وما فتحت ان كونت ريال دونك صافي عام ونص من راني فاتح كونت ريال نربح نخسر فت على بوكو ديتاب فت على بزاف صوالح اي فوالا دونك انا واش نسيي ندير باش نقول لكم شويه ان اكسبير ولا نعرف ولا كان والو انا جوست واش نعرف نسيي ندير لكم داكور واش نعرف نسيي ندير لكم يعني اي معلومه اللي نديتها لكم ديروا في بالكم باللي تعلمتها باللي ضيعت وقت باش نتعلمها وزدت فيريفيتها مع الوقت وزدت كونفيرميتها مع الاكسبيريونس تاعي فوالا ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي على بالي انا ثقيل بزاف باش ندير لي فيديو مي نسي نكون بلو سيريو باش ندير دي فيديو على تريدينغ مي مانيش نحب السبور سي لا شين تاعي نسي ندير فيها اي عفسه تنفعكم كيما قلت لكم في الاول مالك لا بروشين فيديو نسيو نحكيو على البروكر كيفاش يفتح كونت وكيفاش وشنو لابليكاسيون اي فوالا تهلاو في راحتكم وعلى بروشين ان شاء الله